هي هي يا بسيطة، يلا اقتربنا على الشاطئ. اوه يا سلام، وصلنا على الشاطئ يا بسيط. يا سلام يا سلام، واخيرا واخيرا وصلنا على الشاطئ تبع هذه الارض. wow، اطلع الشاطئ تبعهم جميل كثير. نعم نعم، الان انا دا افرجي هذولا الموجودين في هذا الشاطئ كيف انا بسوي حركاتي. تعال تعال، هي انت يا فتاة. يا سلام والله لبستك حلوة كثير. ايه يا ويلي، انت طلعي كيف حركتي يا ويلي. يا ويلي، شو بدك شو بدك؟ شوفي ترارارا. إيه يا بنات، هذا ايش بسوي؟ كيف هيك قاعد بسوي وبجمد المياه؟ مش عارفة مش عارفة ولا يعني هذا بطل من الأبطال شكله. نعم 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 والله شكله قوي. wow عجبتهم كثير كثير انت يا سبونج بوب لانك بتجمد المياه. شايف؟ شايف؟ بيحكوا عنك انك انت اسطوري. والله اذا بتكمل مثل هيك كل الناس راح يحبونا، كل الناس راح يحبونا، وراح نتوج انا وياك ملوك هذا الشاطئ. والله طلع شو هذولا، هاي هي لؤلؤة، طلع هاي في لؤلؤة. طيب الان لؤلؤة هاي بنت مستر سلطع، ليش اسمها لؤلؤة وهي حوت؟ يا ويلي ما بعرف، لانه هي يعني ما بحبوا يسموها حوت لانه هي بصراحة سمينة، بحبوا يسموها لؤلؤة. تعال تعال معاي، بدنا نسوي انا وياك قلعة مثل هاي، شو رأيك؟ اوه اعطينا shovel اذن، خلينا نسوي قلعة زي هاي بالضبط بالضبط، وخلينا احنا اليوم نسوي حروب عالمية اسطورية. نعم يلا يلا خد هاي، هذا اسطوري. تعال تعال معي تعال معي، انا وياك الان بدنا نسوي في هذا المكان. يلا جمع جمع، يلا يلا خلينا نجمع خلينا نجمع يا بسيط. هيني انا جالس بجمع في هذولا الرمل، رح اسوي اكبر قلعة رملية واحارب فيها انت يا بسيط. خلينا اشوف ايه. هي صديقي صديقي، شو إيه؟ هذا؟ يا ويلي لا تقترب لا تقترب، بصراحة أنا خايف، بدي أسأل هاي الفتاة. يا ويلي شو بدكو شو بدكو انتو؟ بصراحة أنا بتابع سبونج بوب بسيط وبحبكو كتير كتير، بس يعني انتو أشكالكو غريبة، كيف قدرتوا تطلعوا على هذا المكان؟ أنا هيك صار وجهي مخلبط عشان طلعنا من البحر، أنا شكلي زي زي, زي سبونج بوب الطبيعي عشان هيك عرفتيه؟ نعم نعم، يعني احنا صرنا مثل هيك. نعم بصراحة حلو كتير كتير. يا سلام الكل عجبهم، الكل إيه؟ عجبهم كتير كتير. خلص خلص يا صديقي، بدك بدك افرجيك القدرات الخارقة. نعم نعم فرجيني. خد يا بسيط، شوف شوف شو سويت فيها. يا سلام. هي هي تعال معي تعال معي، بصراحة أنا حابب أجرب هاي، شكلها لعبة. هاي اكبس اكبس الكبسة. يلا أنت لا تنط لا تقفز لا تقفز. يلا يلا يا بسيطة، 1 2 3. وي إيه صديقي، شو اللي صار؟ صديقي بسيط، صديقي سبونج بوب بالثلج. هي ده اطلع عندك ده اطلع عندك يا بسيط. اي يا ويلي نسيت انه هذا رمل، خليني ده اطلع عندك. اي يا بسيط شو هذا، ما عادش الا الرمل يا بسيط. خليني اطلع عندك. اي شو هذا اللي جالس بسيط؟ ساعدني. لا اي بحتاج المساعدة، انا بحتاج المساعدة يا سبونج بوب. هيني بحاول بحاول. اي يا ويلي بسيط، خلصوا كل الرمل تبعي يا بسيط. خليني اجرب. اي شو بدي اسوي؟ بدي اروح اطلب المساعدة. ماشي هني رايح. اطلب اطلب المساعدة بسرعة، راح اموت. دا اشوف اذا في احد على الجهة الاخرى. خليني اشغل انا هاي القدرة تبعتي. هي يا عالم يا ناس يلي موجودين هون، بسيط معلق ومحبوس، في واحد شرير حابس صديقي بسيط. إيه؟ مرحبا يا سبونج بوب الثلجي. مين انت؟ مين؟ مش شايف شكلي كويس؟ شكلك انا هو سبونج بوب الناري اللافا المرعب. فشكلك انت ما بتعرف اني بسيطر على هذا العالم وانت دخلت في عالمي. آي يا شرير، جبت عراسي هذا السهم. انا مفكر اني ما عندي. خد لك هاي، خد لك هاي، والله لا اسوي عليك حرب قوية جدا. بسيط بسيط، انا اسف يا بسيط. يا ويلي، شوف شوف طلع هذا فخ فخ علشان يحبسوني في هذا المكان. انا إيه، انت الان راح تتعذب، راح تشوف صديقك وهو بيموت داخل هذا المكان، داخل السجن. خذ لك يا شرير سبونج بوب الشرير، انت راح تندم انك بتتحداني. خذ لك هاي، انا سبونج بوب الثلجي، راح اسوي عليك حركات ما عمرك شفتها بحياتك. اوه خذ لك هاي. اي سقط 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 على الارض، بس وين هو حاليا؟ ما بعرف. نعم يا سبونج بوب. نعم يا بصير. انا خايف، انا خايف، هذا شرير كتير كتير. انت لا مفكر انه هيك يعني انت قتلته بسهولة؟ هذا ما راح يكون مات. ايه ما مات، ما انا عارف. سقط هذا سبونج، احنا ما بنتأثر من السقوط. سبونج إيه؟ بوب الناري وينك؟ انا رجعت لك يا غبي، اطلع فوقك. هذا رجع للاعلى. إيه؟ خذ لك هاي، هذا معاه اجنحة يا بسيط، شو بدي اسوي انا؟ يا ويلي مش عارف مش عارف، قاتل قاتل. انا ما راح اموت يا غبي، وانت ما راح تقدر لي، لانه انا سبونج بوب الناري، طلعوا. مسيطر على هذا العالم وعلى كل البحار الموجودين هون. خذ لك هاي، خذ لك هاي بسيط، اطلع معاي، ساعدني يا بسيط، ساعدني يا بسيط. اخ مش قادر مش قادر اتحرك. خذ لك هاي، خذ لك هاي، خذ لك هاي، خذ لك هاي. ايه ما راح تقدر تلمسني، لاني انا فعلت خاصية النار، وانت كمان يا ثلجي راح تتحداني. تشوف كيف شكلك مضحك. ايه لا تصيبني، انا الان بوقعك في المياه، والمياه راح تطفيك يا سبونج بوب النار الشرير. انت شرير كتير كتير، انا بقدر اجمدك. ايه إيه إيه إيه. ليش؟ ما بتقدر تجمدني، لانه انا النيران اللي بداخلي منفجرة. هاي هاي يا سبونج بوب، خذ الاجنحة تبعتك. مثل هيك راح افرجيك انا شو بقدر اسوي. راح اتحداك يا سبونج بوب الناري باكثر من تحدي، واذا فزت عليك بكل التحديات انا بدي اطلع صديقي الصدوق بسيط الحلو. بسيط. انا موافق. هاي هاي بترجاك يا سبونج بوب الثلج، فوز علي علشان اطلع. راح افوز عليه انت عليه. وياه. يلا يلا، انا ما بحب المياه، بس علشانك انا، علشان اتحداك وافرجيك انه انت ضعيف، راح اركب في السفينة. يلا انت جاهز؟ انا اذا فزت عليك راح اطلع صديقي بسيط المحبوس. انت سويت فيه فخ ما بتسوى بالمرة بالمرة يا شرير. اسكت اسكت، انت ضعيف. يلا عدنا الثلاثة حتى تشوف السباق. روح رجعة. 1 2 3. يلا. لا. ايه ايه الغبي الغبي. يا ويلي من البداية من البداية يا سبونج بوب خربتها مثل. اي يا ويلي، لا سقطت كمان. شو اللي بصير حاليا؟ لازم اني اتبع هذا اللي اسمه سبونج بوب الناري، هي موجود قدامي، شايفين؟ يا ضعيف يا ضعيف، مستواك انت ضعيف جدا جدا. انا الان راح اجمدك. استنى انت شوي، خلينا احنا بدنا نعدي من هدول تبعون الخطر تبع الضفادع. شوف يلا يلا. يا ويل سبونج بوب، راح اضلني محبوس في هذا المكان. يلا كمان مرة الآن. خذ لك هاي. ممتاز، حشرته حشرته حشرتك يا مسكين. خذ لك هاي، خذ لك هاي بالفخ تبعك مرة ثانية. خذ لك هاي. يا ويلي، أنا لازم إني أكون. أغضبتني كثير، أغضبتني كثير. لا هيا طلع طلع، لازم إني أتبعه. تتوقعوا مين اللي راح يفوز حال الآن؟ خليني أضرب، خليني أضرب بالأسهم وفي القوس وال bow. خذ لك هاي، خذ لك هاي، خذ لك هاي، واحد ضعيف. سبونج بوب، سبونج بوب لا تخليه يفوز. عيني بحاول يا بسيط، والله بحاول يا بسيط. كسرت له السفينة تبعته بس بلا جدوى، بلا جدوى. اوف ما قدرت. سبونج بوب بالنار، سبونج بوب بالنار، يا ريتني ضليتني في منزلي، منزل الصخرة افضل لي. يلا يلا شوف شوف صديقك هو بتعذب. شوف بسيط انا اسف. لا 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 اسف ولا اشي، لانه انت رح تخسر صديقك بسيط فقط في كبسة مني. هاي سبونج بوب بترجاك، اذا في اي حدا يساعدنا هون لازم انت تنادي عليه. هي اذا انت رجعت مرة تانية وتحديتني وفشلت، شوف ايش راح اسوي في صديقك. لا راح افجره، راح افجره. لا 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 طيب خلص، يعني ما في الا لازم اني اتحداك يا سبونج بوب بالنار الشرير. نعم نعم، لا يلا روح ولا ترجع، واذا شفتك رجعت وخسرت انا راح افجر صديقك وراح يموت. بدي اجمد هدول ال TNT. ما بصير يا ويلي انا راح اموت هون. سبونج بوب روح احضر المساعدة، روح. بدي تساعدوني يا عالم، بدي تساعدوني يا ناس، بسيط في خطر. يا مستر سلطع، يا مستر سلطع ساعدني بترجاك. هيني وصلت انا على مطعم مستر سلطع الموجود هون. هذا المطعم على شكل سفينة. خليني انا الان اسوي مثل هيك يا مستر سلطع، يا مستر سلطع. ايه يا ويلي، شو بدك شو بدك يا سبونج بوب بالثلج؟ انت شكلك مقرف، ما بدي اشغلك في المطعم تبعي. ما بدي اشتغل، بدي تساعدني صديقي بسيط، نجم بسيط، حبيب قلبي. إيه شو ماله بسيط الغبي هذا؟ بسيط نجم اصلا، بسيط نجم يعني غبي كثير كثير ومش مؤدب، وبضله ياكل كل البرجر اللي بسويه على هذه الطاولات. منيح انه اختفى. نعم انا بدي احكي لك انه انسجن، ممكن انك تساعدني بالحصول على بسيط ويرجع من سبونج بوب النار الشرير. ايه سبونج بوب بالنار الشرير؟ يا ويلي لا لا بخاف منه كثير كثير سبونج بوب بالنار، الا اذا ايه قروشي قروش. ايه مشكلة انه ما معي قروش قروش انا. ما لي دخل معناته، ابتعد عن طريقي، ما بدي اساعدك. انت واحد شرير كتير كتير، انا لازم اني اشغل مخي كويس. ايش بدك؟ يعني اذا انت جبت لي قروش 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 مثل هدول العملات اللي معاي، انا رح اخليك تطلع بسيط. إيه؟ اما اذا انت ما جبت لي مصاري رح يضل محبوس مختفي الى الابد، وما رح اساعدك في القضاء على سبونج بوب الناري. انا اكثر اشي بهمني هو القروش، واذا انت ما تبتعد من المحل رح اخلي هذا صديقي اللي بيساعدني لا يضربك ويكسر راسك. لا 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 انا اسف يا صديقي انا اسف انا اسف انا اسف، خلص والله اسف. اي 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 والله اسف. تعالوا تعالوا خلص لا تلحقوه. اذا بدك اي شيء انا موجود. ايه نعم نعم ماشي، اذا برجع على المطعم بدي اياكم تكسروا لي راسه. طيب يا ويلي والله انه شرير كثير. يلا روح. استنى شوي، ايش هذول الاشياء؟ خطرت على بالي فكرة، لكن هاي الفكرة اذا بدها تكتمل لازم اني اسرق من كاش مستر سلطع هيو اللي موجود قدامكو مثل ما انتم شايفين. لازم اني اسرق من كاش مستر سلطع، لازم اني احكي له هي هي يا مستر سلطع، طلعت انا بسيط وبسيط مع اموال كتير كتير، وبطلب منك 1000 حبة برجر. ايه 1000 حبة برجر؟ كذاب، بس بدي اشوف الاموال راح اسوي له 1000 حبة برجر. هاي يا ويلي دير بالك. ايه بطل بده، بطل بده. إيه؟ ممتاز. شو في؟ ممتاز ممتاز، بطل بده. خلص انا عرفت الان شو بدي اسوي. الان انا راح احط العملات النقدية وبدي استدرجه، وبعديها مثل هيك مثل هيك مثل هيك مثل هيك راح تكون استدراجة اسطورية. يلا يا سبونج بوب، رائع رائع رائع. بدي استدرجه انا على هذا المكان زي ما انت شايفين. خليني انا بدي اكسر هذولا اللي موجودات على الارض، وبعديها بدي احط بوابة في هذا المكان، وتاني بوابة كمان في هذا المكان، وثالث بوابة، وهي رابع بوابة. ايه علقت علقت، لا لا، من حسن حظي انه معي انا هاي البلوكات. رائع جدا جدا. وبعديها انا راح استدرجه وراح اخليه يجلس في هذا القفص، وراح اخليه ينحبس الى الابد. هذا اللي اسمه مستر سلطع الشرير. خلينا افرجيكم زي هيك. ممتاز. وبعديها بدي احط coins كتير كتير في هذا المكان. سويت فخ ما في اي احد بالعالم بيقدر انه يسويه، فخ اسطوري كتير كتير. المهم انه يضل يسكر ويفتح. ممتاز ممتاز زي هيك. يلا الان انا راح استدرجه، لكن استنى شوية. مثل هيك انا اول اشي بدي اسوي مثل هيك، مثل هيك. يلا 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 الان راح نشوفه. ايه يا ويل يا حراس، شو هذا الذهب اللي على الارض؟ بصراحة بحب الذهب كثير كثير انا. يلا يلا بدي اخذه. ايه يا ويلي طلعوا الطريق طويلة. خلينا الان احنا بدنا نتوجه وبدنا ناخذ كل الذهبات هدول. يا سلام، ذهب ذهب ذهب. طلع هذا رح ياخذ. طلع طلع بلحقوا الحراس. يا ويلي والله الحراس هذول ملزقين فيه. يلا ممتاز، بدخلوا معاه على القفص، وبعد ما يدخلوا على القفص راح ينحبسوا هم الثلاثة، وبعد ما ينحبسوا هم الثلاثة بصير سبونج بوب الناري أضعف من المعتاد، لأنه هذا صديق. طلعوا مستر سلطع وصديق سبونج بوب الناري. يلا إيه يا حراس، بعد ما نخلص من هذا العمل بدنا نروح ونساعد صديقنا سبونج بوب الناري، لأنه هو راح يعطينا كثير كثير مكافأة. إيه wow، ذهب ذهب ذهب، شوفوا قديش. يا سلام، بدك بعد ما تاخذ كل الذهب هذا نروح عند سبونج بوب الناري. نعم. الشرير عشان نساعده بالقضاء على سبونج بوب الثلجي. نعم نعم، لأن سبونج بوب الثلجي بصراحة جنني كثير كثير. أنا ما بحب سبونج بوب الثلجي، بدنا نتخلص منه ونطرده من العالم هذا. هو بسيط. wow يا سلام، في لسه كمان وكمان ذهب. خلينا ندخل للداخل. تعالوا تعالوا يا حراس. يلا صديقي مستر سلطع. wow افتحوا يا حراس، افتحوا الباب. يا ويلي، هذا الباب ما بيعرفه الا سبونج بوب الثلجي. يي يي يي، افتحوا البوابة، افتحوا البوابة. مفكرين مش راح تاخذوا جزاكو يا اغبياء، هاي جمدتم كمان. ولكم يا اغبياء يا اغبياء، ساعدوني، افتحوا البوابة. يلا الان حان وقت سبونج بوب الناري. الان صار ضعيف وما في حدا بيساعده. راح اكسر الكراسة تكسير. هيا بنا. يلا يلا يا بسيط، انت الان راح تموت لانه صديقك تخلى عنك وراح وما رجع لك. يا ويلي، سبونج بوب ما راح يتخلى عني، هو بحبني، راح يرجع لي، راح يرجع لي. ما راح يرجع لك يا غبي، انت راح تموت في هذا القفص، وهي النيران راح تنفجر بعد شوي وانت راح تنفجر وتموت. صديقك راح اتبعه واقتله، هو ما بحبك، ما رجع لك. يا ويلي، مستحيل مستحيل. بسيط صديقي الصدوق، هيني انا موجود يا غبي. هيني يا سارك يا بسيط، ولك بسيط، طلع علي مجنون. وينك وينك حبيب سبونج بوب؟ ولك بسيط، بحكي معاك بسيط بسيط. ايه سبونج بوب وينك يا بسيط؟ عيني فوق ولك. خلينا نخلص بعدين. سبونج بوب الناري انت راح تموت على ايدي. بام بام، شوفوا هاي الحركة، بام، راح ادمرك تدمير يا سبونج بوب. بام. يا ويلي سبونج بوب حبيبي، سبونج بوب توقعت انك ترجع. صديقي بسيط، هيني اجيت عشان انا انقذ حياتك. وي يا سلام، واخيرا واخيرا، ايوه نعنشني في هذا البرد الاسطوري. بصراحة انا فكرتك تخليت عني للحظة، لا، لكن لما سمعت صوتك انا رجعت سعيد وفرحان. يا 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 ياي والله انا كمان فرحان، وكمان طلع في يا بسيط في اشرار كتير كتير مثل مستر سلطع طلع، بس بحب الامو. لا ولك مجنون انت، مو فخ. ايه والله فخ، نسيت فكرتها لعبة. ايه مستر سلطع طلع شرير؟ نعم وبده مصاري، لكن انا قضيت على مستر سلطع وقضيت على سبونج بوب الناري. شو رأيك نروح على مطعم مستر سلطع ناكل كل البرجر ونشتغل فيه أنا وياك؟ يلا خلينا نروح. يا سلام. يلا.